عليكم متابعينا الاعزاء، دايما من سوق بير والناس le 9 اوت 2024 ومن سوق الجرارات. خوتي قبل ما تبداو تفرجوا الفيديو، ما كانش بلاصة تعبني في التصوير كيما جهة الجرارات. عقليات والله غير صعيبة بزاف خوتي، يعني تقريبا في 90% من الجرارات اللي كاينين، 10% برك اللي يخليوني نصور. يعني راني نروح للجرارات بناء على الطلب نتاعكم، وراني مرة في شهر ولا شهرين باش ندير لكم فيديو. ما تنسوناش بال like، طاقي صاحبك و partager هذا الفيديو، وهذا هو المطلوب، يعني ما هو مطلوب منك حتى حاجة، حاجة simple خوتي. كما قلنا متابعه طيبة. الفيديو راهو قيم جدا، فيه تقريبا 13 دقيقة، متنوع جدا، خليكم معنا. عندنا سوناليكا 90، واش سمعتوا فيه اليوم؟ يا خويا نحيت 415. 415. واش ماشي سوايع؟ 3000. 3000، الله يبارك. moteur، la boîte، كلش يكتب يا قدر. الرقم تاع خويا؟ 0666. 0666. 77. 77. 73. 73. 07. بارك الله فيك. وهذا ماهوش ليكم doucement، ليكم هاكم نصوروه. ايه الحاجة هو ال حطوا عندك بعد، حطوا عندك بعد. والدود صفار هذا واش سمكم فيه؟ 250. 250. واش ماشي سوايع؟ ماشي 2600. 2600. واش فيه معاود ولا؟ والو، جديد. La boîte؟ جديد. الله يبارك ما شاء الله. الرقم نفسه مع السوناليك. يا مان بارك الله فيك. هاني جايك. Série 86 3 يكتب يا اخي. يكتب ايه. واش سمعتوا اليوم؟ 200. 200. قدا الرقم تاع خويا؟ 06 64 79 90 86. بارك الله. وهذا ليكم حتى هو؟ واش من 3 حتى هو؟ واش سمعتوا فيه؟ 160. 160. يكتب حتى هو؟ يكتب ايه. الله يبارك ما شاء الله. الرقم نفسه هذا صغير. ايه. هذا واش سمعتوا فيه؟ 100. 100. يكتب حتى هو. 100 يا عمي. يعطيك الصحة يا اخي، نفس الرقم مع بعض. هيا تعيش بارك الله فيك. عندنا سيرته هذا série 82 normalement ال quatre يا اخي، ال quatre هذا يكتب carte grise. واش سمعتوا اليوم؟ 200. قدا ال numéro؟ 06 06 64 64 77 77 32 14. 32 14. واش السوق تاع السوق شوية مليح هادي معليش، حاجة نظيفة تمشي. ها بارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. السوق عامر اليوم، ربي يبارك بك ما شاء الله. شوفوه من اللورا. عندنا سيرتا série 23 يا اخي، quatre هاي quatre. واش سمعتوا فيها؟ عطاونا 310. 310. واش ماشي سوايع؟ ماشي 30 ساعة. 30 ساعة. يكتب. يكتب يبارك. Carte grise. كلش. كلش. ال numéro تخليه ولا ما تخليه؟ مركي. روح. 06 99 06. عاود. 06 99 09 98 32. بارك الله فيك. مرحبا بك. بك يعيشك. او باين جديد الله يبارك. عندنا السيرتا série 2004 4. سموه normalement 205. اللي كنت هضرت معاه هباك ما كنت نصور، قلت لي ساموك 205، يكتب الموتور ولا boîte ملاح. قداه الرقم عاود برك؟ 0696 42 29 28. بارك الله فيك. كما قلنا هذا série 2004، قال لكم يكتب. عندنا السيرتا هذا واش من série؟ 78 78. واش سمعتوا فيه؟ واش سمعتوا؟ 108 trois يا اخي. الموتور ولا boîte؟ الموتور ينقص الزيت. ينقص؟ ويكتب ولا ما يكتبش؟ الله يبارك. قد الرقم تاعكم اذا حابين؟ 05 05 ولا 7؟ 05 41 47 30 59. بارك الله فيك. مليحة يعني ولاد الفلاحة حتى ما يدخلوا السوق وتعلموا الفلاحة يتعلموا. خاف يجي وقت. بارك الله فيك الشيخ، يعطيك الصحة، ربي يحفظه لك إن شاء الله. عندنا السيرتا هذا ثاني 85 الكاط. وسمعتوا فيه لنا مبروك هذا 292 292. على واه زايد على الاخرين؟ واش الموتور ماشي محلول ولا كلش ماشي محلول؟ الله يبارك يا اخي. يكتب اعمل carte grise. وقداه الرقم تاعكم ولا؟ 07 07 72 72 87 40 40 72. بارك الله فيك. هذا الكات série 85 سموه 100 292. عندنا سوناليكا série 2013 ماشي 5000 سموه 300. واش قلت لي واش سموكم؟ 300 واش 320. رقم تاع الهاتف ثاني صبر 06 عمي جلال. 06 62 18 32 32 89. بارك الله فيك يا اخي. معودين فيه غير الروض، الباقي ماشي 5000. يكتب الله يبارك ما شاء الله، يعيشك ربي يجيب السوق ان شاء الله. أباك ما سجلتش، كنت ما سجلتش انا عاودت معاه. واش كاين؟ لاباس حالك؟ لاباس الحمد لله، عايشك. عندنا السيرتا هذا série 90، هذا الكاط يا trois يبان كبير على الله يبارك. واش سمعتوا فيه؟ مازال ما ساموش. يكتب ولا مجموعة؟ يكتب لا بربي. شنو يسموك على براك؟ شنو 128. قد الرقم تاع خويا؟ 06 76 35 85 77. بارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله، يعطيك الصحة. صباح الخير. هاو معايا، هاو بيزوز. ما سموش الصوت هذا، المهم يكتب. حاجة باينة، على شيء ربي ان شاء الله. عندنا سوناليكا 60 3 cylindres turbo. واش ماشي سوايع هذا؟ Zéro compteur. ال série 2020. واش سمعتو فيه؟ 270. يكتب يا اخي. قدا الرقم تاع خويا؟ 0666 0666 77 73 07. بارك الله فيك. سوناليكا 26، هذا normalement تاع يسقيو به ولا. تاع فلاحة تاع فلاح يخرطوا مليح. وين هذا؟ 150 حبيبي. 150. مش من série هذا؟ 17. 17. شو الموتور فيه؟ موتور 3 سيلندر 4 4 6. 3 سيلندر 4 4. 6 مقاري. مقاري. واش ماشي سوايع؟ شي واحد 600 ساعة. 600 ساعة. ما مشاش خدمة. واش قلت لي واش سموكم؟ 150. قد الرقم تاع خويا؟ مازال حبيبي. الرقم 06 64 88 25 25 72. بارك الله فيك. عندنا السيرتا هذه 78. هذه 3 ولا 4؟ 3 مجموعة، تسمى يبقى باسم المجموعة. واش سموك فيه؟ 101. la boîte وهذاك ما شاء الله، الموتور محلول باين. قدام ال numéro 0664 08 88 53. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. آمين إن شاء الله. عندنا طوربيدو série 91. يكتب الله يبارك. واش سمعتوا فيه؟ 130. La boîte محلولة. La boîte محلولة. ولا هذا مش يسميولو يا ربي؟ Chariot. 17. المهم طوربيدو ساموه 130. قد الرقم تاع خويا اذا حاب تخلي ال numéro؟ خليني ندور عليه ونجي هكاك بقى. راني شحال الرقم؟ ما كاينش منها. مانيش عارف. قداه؟ 06 70 70 84 46 51 51. بارك الله فيك. المهم سموه 130.